السلام عليكم، كي دايرين؟ بخير؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم غادي نعجن معكم واحد شوية ديال البطبوط ان شاء الله، وغادي نشارك معكم حريره، وغادي نشارك معكم كيكه. تابعوني ان شاء الله، كنتمنى نكون عند حسن الظن ديالكم. عندي هنايا دفورس، هنا كما كتشوفوا غربلته. هنا غادي ندير خميره واحد شوية. انا راه ما كندير فيه يعني عادي، ماشي كيجي زوين. غندير الملحة، غندير فيه واحد شوية ديال السنيده باش يجينا محمر. صافي وغنجمع. ولا بغينا نصايبو البطبوط نصايبوه بشي force يكون نوعية جيدة، يكون مزيان. غادي نجمعو ان شاء الله، نرجع معكم. كيف ما كتشوفوا هنا انا جمعته. غندير واحد شوية ديال الزيت، غادي نخليه يخمر واحد شوية. كيف ما كتشوفوا هنا عندي واحد الليمونه نقيتها وحيدت منها العظومه. غناخذ هنا واحد 6 ديال البيضات. خدينا هنا 6 ديال البيضات، غادي ناخذ واحد 2 ديال الفاني. غادي ناخذ شوية الملحة، وغادا نمشي نطحن ونرجع باش ما نديرش لكم الصداع. كما كتشوفوا هنا عندي كاس ديال العنبه، غندير فيه كاس ونص ديال السنيده، وغادي ندير واحد كاس ونص ديال الزيت. يعني كيكة اقتصادية. نديرو كاس ونص. غادا نمشي نطحن كيف ما كتشوفوا. اسمحوا لي، انا دابا طحنت، هانتوما الخليط. غادي نقص واحد شوية لبداش الراس ديال الماكينة صغير. وغادي ندير واحد الكاس ديال الماء طايب بحال هكا، وغادي نبدا نخوي بشوية بشوية، ما نخويش في دقه واحدة. غادي نحيد هادي وغادي نمشي نبدا نطحن كيما قلت لكم، غنخوي بشوية بشوية. بعد ما طحنتها شوفوا راه قلت لكم الكاس صغير. انا هنا دايرة هاد الطاوه هادي، انا غنعبرها ونقول لكم العبار ديالها شحال. انا حيت دابا دوبلت المقادير، يعني اللي بغى يديرها 3 البيضات الا كانت عنده هادي صغيرة يديرها 3 البيضات، وكاس زيت وكاس سنيده. هنا كما كتشوفوا غادا نغربل الطحين. انا بدلت هذيك الشبكة لو بداش كانت فازقه، ما بغاش تدوز ليا الطحين. عندي هنا 6 الخمارات 8 غرام. عندي 6، راه هذه وحده راها مضوبله، يعني 6 الخمارات. كيف ما كتشوفوا غادي نزيد واحد تقريبا واحد 4 المعالق ديال الخل. الطحين تقريبا هزات لينا واحد نص كيلو تاع الطحين. هانتوما هنا عندي داك الشوكولاطه vermicelle. هنا كما كتشوفوا الطاوه راه انا دهنتها بالزيت، درت داكشي ديال الزمان اللي كنا كنديرو، ما درت لا زبدة لا والو. غندير لها الطحين. الكيكه دائما صايبوها، خليوها ترتاح واحد شوية تشد هذا ديالها. الطاوه انا دهنتها. دابا غندخلها الفران. هنا غناخذ البطبوط كما كتشوفوا. دلكتها واحد شوية نخليها هنا. كيف ما كتشوفوا غادي نصايب معكم الحريره خفان زربان. عندي هنا 3 كيلو ديال المطيشه، عندي واحد اللحم كل واحد على الاستطاعة ديالو. عندي هنا واحد 2 كيسان ديال العدس، عندي هنايا البزار، سكينجبير، الملحة، الخرقوم زعفران، واحد نص كاس ديال الزيت، عندي هنايا الحمص، عندي هنا القزبر ومعدنوس والكرافس، وعندي هنا واحد البصله مطحونه مع مطيشه كيف ما كتشوفوا. بسم الله. غادي نجمع هاد الخير كله، غادي نديرو يتقلى. غندير الزيت، غندير العطريه، غادي ندير الحمص. نتوما كل واحد على الاستطاعة ديالو. انا راه حتى هادي غادي ندير بزاف، درت تقريبا واحد كيلو لا ربع ديال الحمص. غادي ندير اللحم، وغندير شوية ديال المطيشه، وغنخلي الاخر حتى نبغي ندور الحريره. دابا غادي نديرها باش نطيب. غادي ناخذ القزبر ومعدنوس والكرافس، ما غنديروش حتى هما كاملين، غنخلي هذا حتى نبغي ندور. وغادي ندير معكم هاد العدس حتى هو ماشي دابا حيت كيطيب دغيا. صافي غنشعلو البوطه وغادي نديرها طيب على خاطرها. هنايا الخميره هي خمرات العجينة، اسمحوا لي. نتوما ديروا القياس اللي بغيتو، اللي بغا يديرهم صغار يديرهم، اللي بغا كبار يديرهم. صافي غادا نلولبهم. كما كتشوفوا انا قرصتو، عارفين دابا مع البرد ضروري خاصك ديري الميكا باش دغيا تخمر. كيف ما كتشوفوا هانتوما البطبوط ها هو قرصتو، الكيكه في الفران، الحريره كطيب، وما قلتش لكم درت واحد المعلقة ديال السمن. كما كتشوفوا البطبوط انا كنطيب فيه، هانتوما تبارك الله شوفوا كيفاش كيجي محلول. شوفوا تبارك الله فاش كتحطوها كتنفخ، يعني اذا تعمروا به ديروا به ساندويتشات، ديروا به اي حاجة بغيتو ديروها ديروها. هانتوما شفتوا، يعني ساهل ما فيه حتى شي تعقيدات ولا شي حاجة. شوفوا تبارك الله كيفاش كتطلع. هانتوما شوفوا تبارك الله كيفاش كيجي، وكيجي خاوي من الداخل. بغيت ندير لكم شي وحدات بحال، شوفوا هانتوما. الكيكه ها هي طابت، انا غادي نحيدها من الطاوه. راه شفتوا كيكة اقتصادية ما فيهاش واحد، شفت لكم هكا شي ليمونه ولا هذا تصايبوا بها. هانتوما غنحيد ديك الكيكه. كيف ما كتشوفوا ها هي الكيكه حيدتها من الطاوه. شوفوا تبارك الله كيفاش كتجي كبيرة وكتجي عائلية. هنا البطبوط ها هو طيبته، هانتوما هي. حيدته من هذاك التفصيل كان كبير بزاف. دابا باقي ليا الحريره ان شاء الله. كيف ما كتشوفوا انا الحريره حيدتها درتها في الطنجره باش تيس عليا حتى عندي بزاف. انا خويتها هنا. غنخوي دابا هاد المطيشه. غادا ندير هاد العدس، غنزيد واحد الطرف ديال المطيشه ديال الحك، صافي غنخليها تتقلى من بعد نرجع معكم. تبارك الله كيفاش كتجي واعرة. انا راه دايرة حفه داك الشوكولاط، هانتوما. هنا خديت تقريبا واحد ايترو ديال الماء. درت تقريبا واحد ثلاثة، عندي 4 الكيسان ديال الطحين الفرص، غادي نطحنهم. انا طحنت هاد الطحين هذا باش غادي ندور به الحريره. عندي هنا الشعرية وداك القزبر والمعدنوس اللي كنت نقص راه درته ورميته. هنا درت الماء كيطيب حتى طيبت الماء. بسم الله. نروي بالماء طيب، ما نديروش الماء بارد. دابا الحريره انا هنا راه درت بزاف، نتوما راه عينكم ميزانكم. اللي مثلا كاين 3 الناس ولا 4 الناس راه غيدير مطيشه، يدير 1 الكيلو وهذا، وغادي يدير يقسم داكشي. انا هنا دايرة بزاف، ما تديوش عليا. دابا بعد ما زدت الماء ودرت العطريه راه كشو، درت معكم كلشي. غادي ندير هاد الشعرية هادي كيف ما كتشوفوها، هي الشعرية تكون رقيقه ما تكونش غليظة بزاف بحال هكا. صافي دابا غادي ندور هاد الطحين اللي طحنت معاكم. بسم الله. دابا غنخليها كطيب. دابا كيف ما شفتوا انا راه دورت الحريره راهي كطيب. كيف ما كتشوفوا الكيكه ها هي، البطيبيطات ها هما طابو، الحريره ها هي طابت. هنا راه درت واحد 3 ديال البيضات، وانتم الا عندكم غير شوية ديروا غير بيضة وحده. ها نتوما شوفوا تبارك الله كيفاش جات. كانت هذه هي الحريره ديالنا ديال اليوم. كنتمنى تعجبكم وديروا لي لايك واشتراك، وكاع اللي كيدخل يشاهد الفيديو ديالي كلشي كنقول لكم شكرا، وكنقول لكم اللي وصل حتى لهنا يترحم على واحد الدري صدقه ان شاء الله، ترحموا عليه مسكين مات، وترحموا على امه محمد اجمعين، وعلى الوالدين، وعلى جداواتنا، وعلى عماتنا، وعلى كنتمنى لهم الرحمة والمغفرة ان شاء الله. وصلت لهنا كنقول لكم شكرا بزاف، تحياتي لكم.